جمهور اربيل الشرس، يقبرني ربكم. شايفكم بكل مكان وبعرف اني مختفي، وانا لا استحي، وان لم تستحي فافعل ما شئت. يقبرني ربكم. 19/7 بكون بيناتكم باذن الله، شركة FA Production، تنظيم BMT، باربيل International Hotel، 19/7. ورجونا شراستكم هنيك، مو هون بالتعليقات عندي. هي ال link لحجز ال ticket. يقبرني ربكم، شو بحبكم، حب وحنان. والشيء الحلو انه اول حفلة صارت بحياتي صارت بين الجمهور اللي انا كتير بحبه، بالبلد اللي انا كتير بحبها، بلبنان. وهي تاني حفلة لإلي بلبنان، وانا كتير متحمس لها، بالبترون بعد كم يوم، السبت. ايه، يوم السبت. مشتاق اشوفكم ونلتقى ونعمل حفلة للتاريخ. بحبكم كتير وبشوفكم هنيك. بس خليني اصور story. لاقوني بامريكا قريبا، امريكا. هلا انا بس محتار شو نزلكم اول، وين ولا دوالي؟ بس بعتقد وين اول، وبعتقد انه 4، خميس، اليوم الأربعاء أكيد مش اليوم، يمكن جمعة سبت، جمعة سبت. وين جمعة والسبت؟ بعتقد جمعة. ماشي، بس هيك حبوا حنا. الجمعة مشان تكون قبل حفلة البترون، مشان تجوا حافظينها. ويمكن زبط شعراتي يوم السبت يوم الحفلة، فإذا بدك تشوف شعراتي مزبطين بدك تدفع وتجي، غير هيك ما فيك تشوفهم مزبطين صراحة، آسف. okay، معناته يوم الجمعة حفلة، حفلة؟ خلاص حفلات، خلاص. يوم الجمعة حتنزل الغنية، هذا إعلان رسمي، أغنية وين يوم الجمعة إن شاء الله بتكون. شو لا؟ أنا مضطهد يا جماعة، عم يقول لي لا.